السلام عليكم، كيفكن؟ شو أخباركن؟ الحمد لله. أنا ميها. اليوم حابة أصوركن فيديو حلو باللغة العربية. إنه أنا إثيوبيا، إنه أسود كمان. إنه أنا سمعت وحدة تقول ما حب ناس أسود يعني. أول شي يا حبيبتي أنتي ما تبي أحد أسود، ما حدا جبرك يعني. أصلا أنا نجي لنشتغل. الله يعطينا الناس مرتبة ويكاف الله وما ترم يعني. إن شاء الله يعطينا. أول شي إننا نطلع بالبلدنا نصلي شي يعني يعطينا الله ناس زين يعني. عرفتي كيف؟ أنتي ما تبين أسود ولا أبيض، أنتي ما تبي كدامة أصلا. إنه ما تبي كدامة خلاص عايشي لحالك يعني. تعرفي بس أنتي بكرة تمرضي بتنامي على التحت، ما في حدا يساعدك. حتى عندك ابنك ما يساعدك. عرفتي كيف؟ هايدي خدامة تيجي مشان تشتغل وتحصل بيزات، هي بتساعدك حبيبتي. ناصبة عنك بكرة بتجيبي خدامة. انتي ما حابة يوم خدامة، بكرة بتبي بتجيبي. عرفتي كيف؟ إنه ما تتكلموا كلام مو زين يعني، كلام ما يناسبك انتي يعني. عرفتي؟ انت بالميديا كبيرة تتكلمي كي ما يستوي، ماني حلو كمان حبيبتي. انتي سوريا، تعرفي أنا بالبلرنا إثيوبيا في حرب بسوريا، اجوا بالبلرنا تعلموا كلامنا. الحمد لله فتحوا مطعم شاورما وحلو شاورمتهم، وتعلموا الكلام لغات إثيوبيا باش تقول بالبلرنا بالإثيوبيا سوري يعني. أيوة، عرفتي كيف يعني؟ ليش في بالبلدون حرب ما قدروا يعيشوا هناك يعني. إنسان أي شي يطلع برات البلد، مو إنه مشان ليه متأكل بس ليشتغل ليغير حياته يطلع برات البيت. أنا أعملك أنتي تمرضي بتنامي تحت، ابنك يوم واحد بيشربك الموي، يوم تاني ما هذا يغير لك ملابس، ما هذا يسبهك. عرفتي كيف؟ أنا بالبيروت الحمد لله الله عطاني الناس زين ومرتبة، مو مثلك كلام ما يناسب العالم كله انت تتكلمي. عرفتي؟ انه أنا كنت بحممها. عرفتي كيف؟ نجلس بالمكان وحدي بناكل. عايشة 5 سنين و5 شهر وأنا مبسوطة. كل شهر بيعطوني راتبي، كل شي أبغى بيجيبولي. إذا قلت أنا أبغى هذا بيجيبولي. هيدا الناس أنا كيف قدر بسوي له مشاكل وبسبب له مشاكل. هني الله عطاني، أنا طلعت من بيتي، الله عطاني بيت تاني. عرفتي كيف؟ عيلة تاني يعني. أول شي أنا صليت لربي يعطيني ناس مرتبة وزين ويكاف الله. تعرفين إنسان ما يكاف الله شو يتكلم مثلك زين، يتكلم كلام كويس يعني، كلام ما يستوي. انت ما تبي أسود وما تبي كدامة كمان، ما تبي ما تجيبي. أوكي، أعملك أنت بكرة تمرضي تنامي، ابنك ما يساعدك، يعرف منك. هيدي كدامة تطلع مشان مصاري، مشان تدرس وليدة، مشان تغير حياتها، تصبر، بتساعدك من حب ومن قلبها. عرفتي كيف؟ هيدا ابنك انت جبت من بطنك، يعرف منك. إذا انت حطيت دايبر انت نايمة ما يشيلك. بنتك كل شي يعرفوا منك. هايدي كدامة انت بكرة بتجيبيها ما تعرف منك، بالعكس تزعل عليكي. انت مريضة إنسانية يعني. عرفتي كيف؟ انه الحمد لله ولا هن سببوا لي مشاكل ولا أنا سببت لهم مشاكل. اشتغلت 5 سنين، الله يعطيني بيت تاني، الله يرحمون ماما وبابا أهين ميتين. وليدة أنا سافرت من بلدي أهين، هذا قصة عم بكبرك قبل 3 سنة. أهين يوم عم بكبر لك أنا. قبل 3 سنين أنا عايشة معهم. أنا أهين سافرت على بلدي، أهين عم بشتغل بدبي.
إني أعمله معروف كتير كتير ميها معي، ما أنساهن. خلي يسبب له مشاكل وسوي له مشاكل، ما أنساه من قلبي. أمس إني أعمله معي كتير معروف أكتر ما أفكر. أنا عرفتي كيف؟ أنا مرات بزعل إنه أنا عايشة عائلتي بعيد، مرات بعصب، مرات بزعل، مرات بسوي أي شي ما يعني، بس هني تعملوني ليش يعرفوا أنا إجيت قربة مكان بعيد. ناس يتقرب مو بالرداو يعني. عرفتي كيف؟ انتي ما تعرفي هذه. أصلا أنا ما بقولك شي. الله يسامحك، وإن شاء الله انتي بكرة تجربي راس معنك تجيبي شغالة. انتي ولا أسود ولا أبيض ما تبي أصلا الشغالة، راس معنك بتجيبه. هذه شغالة تكتمك، مشان تخاف الله تكتمك هذه شغالة. انتي لهذا كلمتي كلامك تندمي. أول شي انتي تسوي زين، خدامة بعدين بتسوي لك زين. عرفتي كيف؟ انتي إنسانك قلبك أسود وما تبي كير. من وين يجي لك كير حبيبتي؟ إنسان يحب كير، إنسان يحب شي زين، يسوي شي جود، الله يعطيه جود. تعرفي انتي إنسان ما تعرفي الله، ما تعرفي تسوي كير. من وين تجي لك؟ انتي من كتر صريقك، من كتر شغلك، من كتر توتر تسوي له موتر راسها. هذا البنت سويتيها مجرمة. انتي عمرك خلص اصلا بدك تموتي يعني. بس هذا البنت بعد الصغيرة حرام فايتة السجن. عرفتي؟ هذه كله من كتر أصيبات، من كتر تسببي له مشاكل عليك وصلت هذا الوصلة. خليكن إنسانية، خلي ناس يشتغلوا لعنكن، يرجعوا على بلده، يفتحوا الشغل، يكونوا مبسوطين، ما تكسروا شيء. الله مو إنه أنتي تشتغل عندك تعطيها راتبة شهر وشهر. في ناس ما يعطوا راتبهم، ما يعطوا راتبهم 3 شهر، 5 شهر، 6 شهر، 9 شهر يكلوا راتب الشغالة لعنده. هذا بدون راتب بتشغل لعنكم. مو حرام عليكم؟ بالنار 7 كم مرات بتسلي بالنار. انتي هذه قدامة تشتغل لعندك بتسببي له مشاكل. صلاتك وين بيصير حبيبتي؟ إنسان ولا قدامة ولا مدام قدام الله، كل شيء نفس الشيء حبيبتي. ما في كبير ما في صغير. من قلبك انت تسوي الزين قدام الله عندك معبول. انت ما تسوي اصلا كير بتسلي صلاتك ما في فايدة حبيبتي. تعب يعني استوي. عرفتي كيف؟ اصلا انسان يكاف ربنا يسلي قدام الله 5 مرات بالنار تسلي انتي وما تعطي الراتب قدامها تعذبيها، ما تخليها تنام، ما تخليها تاكل، ما تخليها ترتاح. انتي تعرفي الله اصلا؟ ما تعرفي حبيبتي. خليكن انسان زين، خليكن انسان مرتبة، ما تعذبوا الناس. انا الحمد لله اشتغلت ومبسوطة، ما سببوا لي مشاكل، ما سببت لهم مشاكل. انا مبسوطة اشتغلت على بلدي، رجعت على بلدي. يوم كمان الحمد لله الله أعطاني ناس زين، بتشكروا ربنا 1000 مرة. راتبي كل شهر يسلموني، بلبس، باكل، بشرب، بنام زين. شو أبغى أكتر من هيك؟ بتشكر ربي، بتشتغل، بكرة بصير على البلد بالسلامة. الله يعطيكم ناس مثل هايدي، ولا قدام أسود ولا أبيض، كله يشتغلوا بيوت الناس. الله يعطيهم مرتاحين. برجعلكم بالفيديو تاني. Thank you so much. سووا كير وين بتصيروا. الله يعطيكم كير. أنا أحبكم. باي.